verticale, une demi-tangente verticale d'équation x égale moins 4, x égale à moins 4, voilà, comme maintenant, x égale à moins 4 au point moins 4, l'image ديال moins 4 هنا 0, donc غتبقى لي moins 3, moins 4 plus 1 moins 3, et à droite ou à gauche, diriger vers quoi diriger? Donc moins, diriger vers le haut كذلك لأن نفس الإشارة. Voilà. Donc هذا كان l'interprétation géométrique ديال هاد la fonction. Donc غادي ندوزو la question numéro 5, dresser le tableau de variation. Donc dresser le tableau de variation راه فيها بزاف. Donc فيها خصني نحسب بعدا f بريم الى اخره، عاد نتراسي لا فونكسيون f. دونك نحسب f بريم بعدا. f راها واضحه انها ديريفابل على الدومين ديفينيسيون، ولكن لانتيريور ديال الدومين ديفينيسيون. دونك هذه السوم دو فونكسيون ديريفابل على r en particulier l'intérieur du domaine de définition، وهذه ديريفابل على l'intervalle هي عليه بوزيتيف، يعني موان لانفيني موان 4 union 0 plus l'infini، donc راه ديريفابل. دونك انا كتبتها شفويا quel que soit x partiel moins l'infini moins 4 union 0 plus l'infini f prime égale f prime de x égale. Donc هنايا غتجيني x plus 1 plus la racine x au carré plus 4x le taux prime. Donc هذه prime donc هي 1 plus هذه prime donc dérivée الأخرانية هي 2x plus 4 divisé par 2 la racine de x au carré plus 4. Donc c'est égal. Donc هنا تمشي جوج غنعمل بجوج 1 plus donc هنا تبقى لي x plus 2 على la racine de x carré plus 4 لأني عملت هنا بجوج نحد المقامات. Donc غتجيني la racine de x au carré plus 4 plus x plus 2 divisé par la racine x au carré plus 4. Voilà. Donc normalement انا وصلت لهاد لا فورم. هنا خصني نراد البال في لو سين ديال هادي. Ce n'est pas évident le signe de la fonction هذه. لو سيني ديالها راه على حساب هاد الانترفال. لاحظ معايا الا كانت اكس في هاد الانترفال هذا، الا كانت اكس في هاد الانترفال دونك هنا ما عندناش بروبليم. لاحظ معايا 0 بلس لانفيني هذه راه بوزيتيف وهذه بوزيتيف وهذه بوزيتيف، دونك با دو بروبليم في لو كا ديال 0 بلس لانفيني. دونك ملي كتكون عندك بحال هاد لو تيب يعني دوز انترفال متبدلين، هنا ما عندناش داك لو سين ديال ا اكس بلس بي ولا ا اكس كاري زائد بي اكس الى اخره. دونك هنا خصك ترد البال. دونك سي هنا كتحط لي كونديسيون سي اكس كتفرقها اكس في 0 بلس لانفيني، دونك هادي شويه فيها الخدمه. دونك عندنا الوغ اف بريم دو اكس توجور supérieur strictement à 0 كبر من 0. فوالا هنا 4 اكس دونك هادي غتكون ديما بوزيتيف سيتادير اف كرواسون. دابا الا كانت x appartient à moins 4 moins l'infini moins 4 moins l'infini moins 4 هنا راه ماشي ليشان تقول ماشي الاشاره ديالنا نيجاتيف زائد البوزيتيف ما كنعرفش. هنايا هادي بوزيتيف دونك هادي راه ما غنعرفش الاشاره ديالها. دونك شنو خصني ندير؟ نضرب في لو كونجوغي. لو كونجوغي لاحظ معايا راه لو كونجوغي راه كومبليكي شويه. اف بريم دو اكس غتولي لنا هي لا راسين اكس او كاري بلس 4 بلس اكس بلس 2. هادي غنضربها في الكونجوغي ديالها لا راسين اكس او كاري بلس 4 موان اكس بلس 2. انا ضربت الفوق خصني نضرب لتحت. لتحت غتبقى لي لا راسين دو اكس او كاري بلس 4 اكس فوا لا راسين دو اكس او كاري بلس 4 اكس موان اكس بلس 2. فوالا. هنا ما ننساش ان لا فونكسيون راه بوزيتيف على هاد الانترفال هذا. دونك المعطيات خصني نعقل عليهم مزيان ماشي مشكل بصح هنا. دونك هنا صافي بقات لنا غير تخاصي لا فونكسيون هي السؤال السادس. فوالا
دونك هنا تبقى لي اف بريم دو اكس كتساوي تحت المقام لا راسين اكس او كاري بلس 4 اكس فوا لا راسين دو اكس او كاري بلس 4 اكس موان اكس بلس 2. فوالا الفوق هادي كاري هادي كاري، دونك هادي كاري غتمشي للغاسين مع الكاري، وهادي كاري راه ايدونتيتي روماركابل موان اكس او كاري بلس 4 اكس بلس 4. لان هادي ايدونتيتي روماركابل، تجيني هادي كاري ناقص هادي كاري راه ناقص، تجيني هادي كاري ناقص هادي كاري. فوالا دونك اف بريم دو اكس سيت ايكال، دونك هنا ملي غتدخل هاد الموا راه غتمشي هادي مع هادي، وهاد 4 اكس غتولي هنا موان 4 اكس، غتبقى لي غير موان 4 الفوق وتحت لا راسين دو اكس او كاري بلس 4 اكس فوالا راسين دو اكس او كاري بلس 4 اكس موان اكس بلس 2. فوالا دابا عندي اكس هنايا، اكس راها صغار من ناقص 4 باش تعرف ان هادي بوزيتيف، اكس صغار من ناقص 4 دونك اكس زائد 2 صغار من ناقص 2 ضربها في ناقص اكس بلس 2 راها كبر من 2. فوالا هادي كبر من 2 كامل، هاد العدد كله بناقص ديالو كبر من 2 يعني بوزيتيف، وهذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف، ولكن مع الموا راها نيجاتيف، يعني اف راها ديكرواسي. دو هاد لوكا اف ديكرواسي، دونك طابلو دو فارياسيون يكون على هاد الشكل هذا. دونك هنا موان لانفيني موان 4 0 بلس لانفيني، ديما الطابلو دو فارياسيون كيكون هنا الدومين. دونك هنايا اف بريم دو اكس، هنايا اف دو اكس، دونك هنا لا فونكسيون نون ديفيني. دونك هنا هنايا كاع ما كاينش لا فونكسيون نون ديفيني في هاد الانترفال هذا. فوالا هنا لقيناها موان، هنا لقيناها بلس، دونك هنا هكا هنا هكا. دونك جو بونس ليميت في موان لانفيني شحال تعطي ليميت في موان لانفيني موان زان اف دو موان 4 اف دو موان 4 جو بونس موان 3. هنا هادي كتجي 0 هادي موان 4 موان 3. هنا ليميت في 0 ليماج دو 0 سي 1 و اف دو ليميت بلس لانفيني جو بونس هي بلس لانفيني تعويض مباشر. فوالا دونك هذا هو الطابلو دو فارياسيون. دابا بقات لي غير نتراسي لا فونكسيون ديالي. لا فونكسيون خصني نتكونسونطرا معاها مزيان باش نعرف نتراسي. هادي ثاني فونكسيون عندي، خصني نتراسيها. دونك غادي نرسم لا فونكسيون ديالي. La question, je pense, 6. La question 6. La question 6. Donc la question numéro 6 doit tracer la fonction f. دونك كنعتذروا على الازعاج والاختجاج اللي كيدير لنا الازعاج شي شويه. دونك هنايا لا فونكسيون ديالي غنتراسيها. اول حاجه عندي قلنا دونك خصني نرسم بعدا هادو، ها 1 2 3 4 5 ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5 1 2 3 4 5 ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5. دونك غنمشي بعدا لي طونجونت. عندي x égale à 0. هذا طونجونت فيرتيكال dirigé vers le haut. في البوان 0 1 0 0 1 0 moins 1 في البوان je pense le point 0 1. Donc 0 1 ها هو dirigé vers le haut. Voilà. وعندي المعطيات هنا عندي. دونك الثاني عندي عاوتاني في البوان موان 4 موان 3 موان 4 موان 3 ولا موان 2 موان 4 بونس موان 4 بوان موان 4 موان 4 موان 3. دونك هنا موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 moins 4 moins 3. Voilà. Dirigé vers le bas.
ديريجي حتى هو فيغ لو موان لانفيني موان لانفيني يخرج منه. فوالا هادو دو طونجونت كنمشي لي زاسامبتوط. دونك هنا عندي اسامبتوط y ايكالا موان زان، y ايكالا موان زان و فوا موان لانفيني. هذا y ايكال موان زان. وعندي واحد لاسامبتوط اخر y est égal à 2x plus 3. y est égal à 2x plus 3. دونك هنا كتاخد دي فالور 0 3 موان 2 موان زان. عندي موان 4 بلس 3 هي موان زان. 0 3 0 3 و موان 2 موان زان. موان 2 موان 2 موان زان. فوالا تلاقي هادو، ولكن حنا باغيين غير اوفوازينج دو بلس لانفيني. دونك غادي نقص بعدا على هذيك اللي نون ديفيني فيها هي هنا موان 4، يعني هنا 0. دونك نرسم غير من هنا. دونك حاب بدلو انني ناخذ شي بوان كبر من بوان هي واحد مثلا. ناخذ واحد هي 5. خذ هنا هي واحد هي 5. دونك لانه فوزين جو بلس لانفيني واحد هي 5. دونك هنا هادي واحد جوج ثلاثة 4 5 واحد 5 هي. هذا y يساوي 2x بلس 3. فوالا صافي راك جو بونس واضح. وكذا غادي يدوز هكا. فوالا هذا غادي يمشي هكا. هذا هو السي دو اف ديالي. السي دو اف ديالي لاحظ معايا. دونك هنايا قلنا كنديرو لي طونجونت لي زاسامبتوط ديالي ولا كورب سي دو اف. دونك عندي هاد البارتي وهادي كامله هادي داك موان 4 0 راها نون ديفيني فيها. دونك كان هذا كل ما لدينا. هذه لا فونكسيون شويه كومبليكي ولكن فونكسيون زوينه، يعني فيها ما يدار، يعني خدمه ديال الصح والمعقول. نتمنى ان يكون هذا الفيديو هذا نال اعجابكم. وعاودوا هذا الفيديو هذا مزيان المره الاولى والمره الثانيه والمره الثالثه باش تفهموه مزيان. عاد ندوزو للفونكسيون الثالثه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.